المادية حقيرة انا. اليوم جيتك بواحد التحدي ساهل ماهل. تحدي ساهل ماهل؟ وياه، وإذا جاوبتيني غادي نشري لك واحد ال cadeau فاعل تارك. بصح والله الا شوقتيني، بغيت نعرف هذا التحدي شنو هو. تحدي ساهل، هما الاسئلة كاملين كيدوروا واش انت كتعرفني مزيان. انا سمعت التحدي ساهل ماهل. علاش ماشي واش انت ما كنعرفك كتعرفنيش مزيان. مزيان ولا شنو؟ لا ماشي ما كنعرفكش مزيان، ولكن صحابني التحدي يكون زعما سهل شوية اكثر من هكذا. المهم شنو نقول لك، قانون المسابقة دابا ولا يلا. شنو؟ يلا اعطيني هذا القانون المسابقة نشوف. ها انت سيدي، الا جاوبتي على الاسئلة كاملين غادي تربح معايا واحد ال cadeau. cadeau. الا جاوبتي حتى على 80% من الاسئلة غادي تربح معايا cadeau. مزيان. ولكن الا خسرتي غادي تشري انت ال cadeau. هو هادشي ما تفهمناش عليه في الاول. لا وحنا كنتفاهموا دابا. زربتي عليا، يلا زيد. يلا بسم الله. يلا السؤال الاول كيقول شنو هو اللون اللي كنبغي بزاف؟ الخضر. لا. شنو الماكلة المفضلة ديالي؟ زبيب وبصله. هذيك انت اللي كتبغيها ماشي انا. فين كنفضل نمشي في وقت الفراغ ديالي؟ كتمشي للغابه بحال كتمشي للغابه ال hiking. ال hiking. شنو الحاجة اللي كتفرحني بزاف؟ يكون الجو مزيان. واش كنفضل الدار ولا نخرج؟ الدار. شنو الحاجة اللي كتضحكني بزاف؟ مسرحية عادل امام. شنو الفيلم ولا السلسلة اللي كنبغيها بزاف؟ شنو سميت هذيك، رمانة وبرطال. لا. Game of Thrones، Game of يا شنو الموسيقى اللي كنسمع؟ مغربية. شنو الحاجة اللي كنخاف منها؟ سراق الزيت. لا. الحية. شنو المدينة اللي بغيت نمشي ليها؟ هذه عرفتها، روما. كنشرب بزاف القهوة ولا اتاي؟ اتاي. شنو الحاجة اللي كتخليني نتعصب؟ ملي كنسولك على التقاشر ديالي فين هما. OK. شنو الحاجة اللي كنحلم نشريها؟ تحلم تشريها؟ شي خاميه جديدة في وسط الدار. التفاهة كاملة فيا زعما كنبان لك. OK. شنو الحاجة اللي كتخليني نحس بالامان؟ يكون عندك فلوس في البنكه. المادية كاملة. OK. شنو الحاجة اللي كنخاف نخسرها؟ ديك الفلوس اللي عندك في البنك. المادية حقيرة انا. ماشي مشكل سيدي، كنظن انك جبتي 80%. كنظن انك جبتي 80%. راني نشري لك واحد ال cadeau بالحق، واحد الحاجة. ها انت شنو بان لك الا عملنا واحد الفيديو عاوتاني انت تسقسيني وانا نجاوبك، ولا جاوبت على كلشي انت شري لي cadeau. شتي قلت لك كتخاف على ديك الفلوس اللي عندك في البنك. ماشي هادشي اللي قلتي في الاول، قلتي صافي الا جاوبت تعطيني cadeau. وصافي واخا سيدي نشري لك cadeau. يلا نعملو فيديو. ماشي مشكل، ندير معاك فيديو اخر. صافي واخا يلا شكرا، bye bye.